سلام البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده. مبروك عواشركم، الله يدخلهم عليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم محبوبات الجماهير. نتوما كتشوفوا ريشبوند اللي كلشي كيحماق عليها، الكبير والصغير. انا شخصيا كتعجبني. نتوما كتشوفوا، نبداو على بركه الله بالمقادير. غادي نحتاجو 4 ديال الزبده، 3 ديال البيضات، 2 ديال الساشيت الفاني، 2 خمارات حمرين، واحد نيسكافي، 3 د المعالق كبار ديال النشا، زلافه الزيت، زلافه سنيده، والطحين حسب الخليط. هادشي اللي كنحتاجو. نبداو بسم الله. نخدموا الزبده مع سكر سنيده. الزبده تكون بدرجه حراره المطبخ. زلافه سنيده غادي نخدموها مزيان. غادي نضيفو دوك 2 ساشيات ديال الفاني. غادي نخدموه مزيان على شكل بوماط. صراحه هاد ريشبوند كتجي زوينه، كنتمنى تجربوها. ها هي غادي نضيفوا ليها زلافه ديال الزيت. نخدموها مزيان كما كتشوفوا. غنضيفوا ديك الزلافه ديال الزيت. كنبداو نضيفوا الطحين شويه بشويه. غادي نضيفوا واحد 3 د المعالق كبار ديال النشا، المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، المعلقه الثالثه. وغادي نضيفوا واحد 2 خمارات حمرين، 2 فقط. غادي نخلطوا العجينه والطحين. غادي نبداو نضيفوه بالتدريج شويه بشويه حتى تجمع لينا العجينه، تنحصلوا على واحد الخليط يكون خفيف شويه، ما يكونش ثقيل، باش تجينا الحلوه ديالنا خفيفه، باش تجينا هشيشه. هنا غادي ناخذ واحد نيسكافي، غنوضعوها في واحد المعلقه كبيره د الماء. غادي نديروها تذوب هنا. غادي نخليوها على جنب حتى نعجنوا العجينه، وغادي نقسموها على 2. غادي ناخذوا النص نديرو فيه الكاكاو والقهوه، والنص الثاني غادي نخليوه هكذا ابيض. كما كتشوفوا الطحين غادي نبدا نضيف شويه بشويه حتى تجمع لينا العجينه.
من بعد ما قسمنا العجينه على جوج هانتوما كتشوفوا غادي نوضعوها في هاد السوبيره. غادي نديرو ديك المعلقه ديال نيسكافي، ها هي غادي نخلطوها معها، كتعطي مذاق زوين نيسكافي. غنضيفو واحد 3 د المعالق ديال الكاكاو المر، وحنا كنضيفو وكنخلطو حتى نحصلوا على اللون اللي بغينا، واش بغينا يكون غامق ولا يكون فاتح. نتوما كتشوفوا درت 2 معالق، غادي نبقى نضيف شويه بشويه شويه بشويه حتى نحصلوا على اللون اللي بغينا. خلطوها بهذا الشكل. نضيف واحد المعلقه اخرى وحنا كنخلطو. يمكن لكم تنسموها باش ما بغيتو بقشور الليمون او قشور الحامض، نتوما كيجيو فيها زوينين. انا درت القهوه كتعجبني النكهه ديالها، كتواتى مع الكاكاو. نتوما كتشوفوا صافي العجينه ديالنا ها هي تقريبا وجدات. نزيد واحد شويه، واحد نص معلقه صافي. حنا كنخلطوا صافي، هذا هو اللون اللي بغيت. غادي نخليه على جنب ونخدموا العجينه البيضاء حتى هي. نشوفوا الا باقي خاصها شويه طحين نزيدو لها واحد شويه ديال الطحين صافي. نتوما كتشوفوا ها هي العجينه مرخوفه، شفتوا ما كتجيش قاصحه. نخليوها ترتاح واحد شويه. غادي ناخذ العجينه البيضاء غادي نكوروها، غنديروا كويره صغيره من العجينه ديال الكاكاو، غادي نخشيوها من الوسط بهذا الشكل. غادي نكوروها نجمعوها ونوضعوها في الطاوه. غادي نعاود معكم وحده اخرى. غادي ناخذ كره ديال العجينه البيضاء بهذا الشكل، هانتوما كتشوفوا. غادي ناخذ كويره ديال العجينه البيضاء غنسرحوها شويه في يدينا. غادي نوضعوا واحد شويه من العجينه ديال الكاكاو بهذا الشكل، وغادي نلفوها. غادي نوضعوها باش نديروها في الطاوه. نعاود معكم. غادي نسرحوا الكره بهذا الشكل، غنعمروها بالعجينه ديال الكاكاو بهذا الشكل باش كيجيو دوك الطبقات باينين. ملي كنقطعوها كيبانوا من الوسط بحال فيها الحشوه. نتوما كتشوفوا كتجي زوينه في المذاق وفي الشكل. غادي ناخذ عاوتاني نعاود معكم. نتوما كتشوفوا غادي نستفوهم في الطاوه. درنا الفران ديالنا يسخن، بعد ما يطيبوا غادي نوريهم لكم. وهذه هي الكميه اللي حصلنا عليها. نتوما كتشوفوا 3 ديال الطاوات غادي نديروهم يطيبوا. نتلاقاو من بعد باش نوجدوا الكوفيتير والكوك. من بعد ما طابت لينا الحلوه ديالنا نتوما كتشوفوا ها هما. غادي ندوزو باش نوجدوا السير ونوجدوا الكوفيتير مع زهر. هاي كتشوفوا كتحمر من التحت ومن الفوق، وهذيك ديال الكاكاو كذلك طايبه. غادي ناخذوا الكوك، غادي نضيفوا ليه واحد 3 د المعالق او 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر، ونضيفوا ليه الكاوبين الكاكاو الحلو واحد المعلقه في واحد الساشيه. غادي نخلطهم مزيان بهذا الشكل، الكوك والكاكاو والكاوبيل. نتوما كتشوفوا هذاك الكوك مع مزيت كيتنسم داك المذاق ديال الكاكاو.
هانتوما كتشوفوا هو كيجي بهذا الشكل، كيعطي حتى المذاق زوين. صافي هو وجدناه، غادي نخليوه على جنب. غادي نخويو 2 قراعي ديال الكونفيتير ديال المشماش سائل. غادي نضيفو ليه واحد كاس ونص ديال ما زهر، كاس العنبه ديال الزهر. غادي نديروهم فوق البوطه يغليو، غنخليهم تيغليو واحد شويه ونطفيو عليهم، ونبداو نديرو فيهم الحلوه ديالنا وندوزوها في الكوك. درنا الكونفيتير المزهر يغلى واحد شويه. غادي نغطسوا الحلوه ديالنا في الكونفيتير والزهر، غنخليوها واحد شويه ونهزوها ونديروها في داك الكوك اللي درنا بالكاكاو، ونديروها في الكوك اللي خليناه ابيض بهذا الشكل نتوما كتشوفوا. وهذه هي الحلوه ديالنا، كنتمنى تجربوها. انتم كتشوفوا كتذوب في الفم، كتجي بنينه. لا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تدعموني باللايك والاشتراك ديالكم في القناه، تبارطاجوا مع الاهل والاصدقاء.